السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى مشاهدين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي، بمناسبة دخول بناتنا واولادنا العام الدراسي الجديد. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الروتين اليومي اللي بنعمله كل يوم. يلا يا حبايبي، اللي وراها حاجات تقوم تتشجع كده وتعملها. يلا نبدأ الروتين بتاعنا ونشوف احنا هنعمل ايه مع بعض. الركنة اهي يا بنات، الركنة اهي ما عملتش فيها اي حاجة اهي. الاولاد مش راحوا المدرسة والدنيا هي زي ما هي على وضعها اهي. هنروق الدنيا دي كلها كده مع بعض، وهنشيل الكتب ده هنعينها مكانها، ونمسح الترابيزه والارضيه هنكنسها ونمسحها ان شاء الله. هي لان كنت عامله الروتين الاسبوعي امبارح، الدنيا نضيفه ومنفضه الشبابيك وحايشه التراب من المكان. انتوا عارفين طبعا ان انا على الطريق ولازم الشبابيك دي تتمسح كل يوم وانفضها كل يوم. كده هننفض الركنه مع بعض ونظبطها ونظبط المفرش بتاعتها دي. اوضه النوم اهي برضو ما عملتش فيها اي حاجه، يا دوبك الشباك بس فتحته. السرير انا منفضاه امبارح ومهوياه، وفرشه الملايه دي يا دوبك هنروقها بس ونظبطها كده مع بعض، وهنكنس الارضيه ونمسحها. يلا نشوف هنعمل ايه. كده يا حبايبي الركنه خلصت اهي، ظبطتها زي ما انتم شايفين، نفضتها كده بالفوطه كده، ظبطتها اهي. المفرش ده اللي هفرشه هنا على الترابيزه دي انا همسحها معاكم اهو. كده يا حبايبي الروتين ده اللي بعمله كل يوم لما اقوم من النوم الصبح. كده هنفرش المفرش بقى عليها كده يا حبايبي. انا فرشت المفرش اهو على الترابيزه، والارضيه كنستها ومسحتها كده زي ما انتم شايفين اهو. كده الركنه خلصت، والصالون طبعا نضيف بس مسحت برضو الارضيه بتاعته كده. كده يا حبايبي الركنه خلصت. لازم كده يا حبيبتي ايدك في شقتك كده كل يوم عشان تبقى نضيفه على طول، عشان لو ضيف جالك ولا حد جالك واولادك جم من المدرسه يبقى نفسيتهم مرتاحه لما يلاقوا الدنيا نضيفه حواليهم. لازم ايدك في شقتك كده على طول. اوضه النوم اهي لسه ما عملتش فيها حاجه كده. السرير نضيفه، وانا لسه مغيره الملايه امبارح، هروقها بس كده واظبطها والاخر نشوفها مع كده يا حبايبي. زي ما انتم شايفين الملايه ظبطتها على السرير. انا طبعا لسه مغيراها امبارح ومنفضه الخشب امبارح. الروتين الاسبوعي بتاعي كان امبارح، الخشب كله نفضته امبارح اهو. طبعا دلوقتي انا مسحت الارضيه اهي، كنستها ومسحتها، والسرير اتروق اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين. خلاص انا مولعه البخور، لازم اولع البخور كده كل يوم الصبح. يلا يا حبيبتي قومي، وراكي حاجه اعمليها قبل ولادك ما يجوا من المدرسه وتطبخي لهم عشان يجوا ياكلوا لقمه حلوه كده من ايدك. احنا كده خلصنا اهو. كده الاوضه خلصت والصاله بتاعتنا خلصت اهي. مفيش الا الترابيزه بس، هجيب المفرش افرشه معاكم اهو. كده يا حبايبي فرشت المفرش اهو زي ما انتم شايفين كده. فرشته على الترابيزه اهو. كده الشقه خلصت. كده تدخلي المطبخ بتاعك وانت مزاجك حلو وبالك مرتاح، ولادك يجوا من المدرسه يلاقوا الدنيا مظبطه حواليهم، نفسيتهم مرتاحه. كده يا حبيبتي قومي تشجعي يلا واعملي اللي وراكي كده. كده الشقه خلصت. يلا بينا بقى على المطبخ عشان نشوف احنا هنعمل ايه غدا لولادنا. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي، ويجعلوا عام دراسي سعيد بالنجاح على ولادنا جميعا ان شاء الله. يلا نشوف المطبخ بقى هنعمل فيه ايه. كده يا حبايبي زي ما انتم شايفين معايا سردينه اهي هنقلها النهارده مع بعض. انا جاي لي سردينه اهي يا حبايبي هنقلها ان شاء الله مع بعض. وانا قسمتها على ان انا عندي جزء بيحبها مقلي وجزء مشوي. انا بعت للست تشوي السمك، ربنا يعينها ويديها الصحه يا رب، ويعين كل واحد على حاله. انا هقلي دي معاكم دلوقتي. انا حطيت عليها طبعا، غسلتها الاول كويس وصفيتها من الميه خالص. ابدا احط عليها الدقه بتاعتنا دي يا حبايبي، ملح وكمون وكزبره وشطه ودقات توم برده وحطيته عليها. هنقلبها كده مع بعض كده يا حبايبي، وهسيبها في التملحه دي بقى شويه كده لما تشرب الملح بتاعها. هسيبها في التملحه شويه. وده يا حبايبي الرز بتاعنا اهوتي. انا هعمل رز حبه وحبه. انا حطيت زيت في الحله بعد كده معلش يا حبايبي
خدت معلقتين رز غسلتهم كويس، وبعدين قلبتهم في الزيت وبقلبهم اهو لما يحمروا. هنزل عليهم طبعا بالرز الابيض كده، هسيبهم بقى لما يحمروا. من طبعا سايبه السردينه بتتملح في الميه بتاعتها كده. هنسيب الرز لما يحمر وبعد كده نشوفه مع بعض. كده يا حبايبي الرز اهو زي ما انتم شايفينه احمر اهو. انزل عليه بالرز الابيض. بسم الله الرحمن الرحيم. هقلبه كده مع بعضه كده يا حبايبي. الرز اهو هنزل عليه بالميه كده يا حبايبي. حطيت الميه بتاع الرز زي ما انتم شايفين كده. هنزل عليه بالملح وهقلبه مع بعضه واغطيه واسيبه ان شاء الله لما يستوي. ويلا عشان ايه نقلي السردينه مع بعض كده يا حبايبي. هنقلي السردينه مع بعض. انا حطيت الدقيق اهوتي، حطيت فيه ملح وكمون، ودي السردينه بتاعتنا اهي. اخد السردينه كده واحطها في الدقيق وهقلب كده كده يا حبايبي اهو. قلبها في الطحين كده كده زي ما انتم شايفين اهو كده زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. هاخد السردينه ومعايا طاسه على النار اهي فيها زيت. هنزل بالسردينه كده كده يا حبايبي. هقليها كلها يا حبايبي وان شاء الله اما اخلصها هوريها لكم. دي يا حبايبي السردينه اللي احنا قليناها مع بعض اهي، ودي المشويه، وده الرز اللي عملناه مع بعض، وده غدانا النهارده، وده كان يومنا النهارده والروتين بتاع النهارده. يا رب يكون تشجيع لكم. واللي بيشوف القناه يا حبايبي لاول مره يشترك فيها ويفعل الجرس ويعمل لايك للفيديو ما تحرمش منكم. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه.